السلام عليكم ورحمة الله. من مطبخ بشرى أحييكم. اليوم راح نديرو كيف وصفة الكريم ديسار بثلاث طبقات مختلفة المذاق والألوان. وهذه الطبقات راح تكون مائلة في كؤوس شفافة، المنظر تاعها راح يكون جميل. ولهذه الوصفة الطبقة الأولى نحتاجو نص الحليب، مغرفة ونص الحضار، 2 مغارف سكر، لافاني، مغرفة ونص مايزينا، مغرفة كاكاو. وأيضا نحتاجو الكؤوس تكون شفافة ونديروها داخل هكذا دي بول تاع شربة ولا أي حاجة كبيرة عليها، المهم تكون على هذا الشكل مائل. نبداو في الوصفة. بسم الله. نديرو نص تاع الحليب تاعنا، نحطو لحظة باش يكون مذاقو بنين اكثر. 2 مغارف كبار تاع السكر، لافاني، مغرفة ونص مايزينا، ونحطو المغرفة تاع الكاكاو. نخلط كلش بارد في بارد. انا ندير على النار حتى مع التحريك حتى يعقد، ومن بعد نوريكم طريقة التفريغ في الكؤوس. انا الكريم ديسار تاعي راهو غلا فوق النار. نديروه في حاجه تكون كيما هذه عندها الفم باش يساعدكم كي تكونوا تفرغوا. وتفرغيه بهذا الشكل على طريقه المائل. بسم الله. حتى تملئي كؤوس تاعك. هكذا طريقة مائلة. لما يجمد راح يبقى بهذا الشكل. نخلوه يجمد ونكملو الطبقة الثانية. للطبقة الثانية نحتاجو نص تاع حليب، لافاني، 2 مغارف سكر، مغرفة ونص مايزينا، مغرفة ونص حليب بودرة، نحتاجو شوية نسكافيه قهوة سريعة الذوبان، ونحتاجو ملون غذائي أصفر. نديرو الحليب تاعنا، نضيفو عليه لافاني، سكر، المايزينا، لحظة، ملعقة قهوة سريعة الذوبان، نحتاج ملون غذائي أصفر. نحرك كل مع بعض. ندي الخليط فوق النار. لما يجمد لما يعقد راح نديرو فوق الطبقة الثانية ونشوفوها جاهزة إن شاء الله. الكريم ديسار تاعي راهو غلا. نعاود نفس العملية، نصبو في هذا المشرب. هنا ملاحظة فقط، تقدري بين كل طبقة وطبقة، هذه يعني اختيارية، تقدري تزيدي مكسرات اللي تحبي، كاوكاو او حاجة اللي عندك اللي حبيتيها، لوز، جوز، حاجة اللي حبيتيها، يعني هذه اختيارية. نزيد نعمر الكؤوس تاعي، معليش الا سال شويه هكذا لما يجمد لانه مملوء. نكملو الان الطبقه الثالثه. للطبقه الثالثه نحتاجو نص لتر حليب، 2 مغارف كبار سكر، مغرفه ونص مايزينا، مغرفه ونص لحظه، لافاني، شوكولا تاع الحليب تاع الاطفال،
نبداو نحطو الحليب، الحدا، السكر، المايزينا، الحمص، لافاني، ونحطو مغرفة وشوية شوكولا تاع الأطفال. نحرك الكل، نديه فوق النار. هنا ملاحظه بالنسبه للحظه انا درتها اختياري باش الكريم ديسير تاعي يكون نوعا ما ثقيل ويكون فيه بنه. الا ما كانتش متوفره ممكن تستغناي عليها، انا حبيت نزيدها باش تكون البنه تاعو احسن. انا هنا الطبقه الثالثه تاعي راهي واجده. هنايا ما نحتاجش الكؤوس يكونوا على شكل مائل. طبقه نهائيه، نحي الكؤوس من البول تاع الشوربه ونكمل نفرغ الكريم ديسير ديالي. لازم تخلي الطبقه الاولى تجمد مليح باش ما تطلعلكش في هكذا. ولما تبرد وتجمد راح يكون الشكل النهائي واضح. انا نخليها تبرد ومن بعد التزيين ان شاء الله نكملوه حتى تبرد التحليه تاعنا. انا خليتها بردت شويه. الان قبل ما تجمد مليح نزين بقطع من الكفرات هكايا. ولا حبيتي ديري نتيجة راه متواجدين في السوق، شوكولا او فاني، انتي والذوق اللي حبيتي. انا اليوم اخترت نزينها بقطع من الكفرات. نزيد لها شويه تاع كاوكاو، وكانت عندي هذه صوص شوكولا هكذا شريتها من محل الحلويات. نزيد نضيف لها شويه هكا للتزيين اللي تعطيها مذاق مليح. وانتي وكل وحده ولا نستها في التزيين. انا الكريم ديسير تاعي راهو واجد. هذا هو طبق تقديم. زينتو كما شفتي بقطع من الكوفريط والكاوكاو والشوكولا سائله، صوص شوكولا سائله. كما راكي تشوفي الالوان راهي واضحه، عندنا البني، عندنا الاصفر، وعندنا البني فاتح. والتزيين كل وحده ولبستها. بصراحه يعجبني بزاف هاد الكريم ديسير، خصوصا كي يكونوا عندنا ضياف او سهرات في رمضان، في عده اشياء ضياف نعرضوهم للعشاء نزيدوه كتحليه للسهره. ان شاء الله تعجبك الفيديو تاع اليوم. الا عجبك ما عليك غير ديري جيم، تشتركي في القناه، تبارطاجيه لاصدقائك، والى اللقاء ان شاء الله في فيديو اخر.